للجميع. اليوم رجعنا لكم باكثر تحدي بتحبوه، يلي بتاكله تاخذ ثمنه. ومثل ما لكم شايفين في معانا كثير من المأكولات اليوم باسعار مختلفة، وبدنا نشوف بالنهاية مين اكثر واحد فينا رح يجمع فلوس. money. كيلو بامية رح نشوف مين رح يبدا فينا، واكيد انسوا لا تنسوا تحطوا like واشتراك، ويلا نبلش. كيلو بامية. لا انا طلعت لبرا. حجر ورق مقص. يلا. حجر ورق مقص. حجر ورق مقص. أوه، احمد اللي رح يبلش بالاول. احمد رح يكون في معك 4 دقائق لحتى تاكل شو ما بدك فيهم، وبعدين نحتسب لك الفلوس اللي رح تاخذهم. طبعا بال iPhone تبعي يعني. اوف، كفو عليك. أوه، دوخنا بال iPhone تبعه. كن جاهز، 1 2 3 بلشنا. اوف، احمد بيبدا يا جماعة وراح يحصل على 100 ليرة. احمد اخذ مشروب كمان. 175. مشروب تركي يا جماعة، مو كوكا كولا. شباب، بالاجزاء السابقة مين منا اكثر شيء كان يربح فلوس؟ تفضل. انا كنت لا اليوم رح تخسر، اليوم رح تخسر. بنشوف. اسمح لي فيها. اخر الفيديو بنشوف. طبعا هون السعر، الشغلة اللي اخذ احمد سعرها 100 ليرة. عم ياكل احمد حاليا ساندويش فسعره 100. هون في معانا كمان كرات البطاطا، هون في معانا شاورما طويلة مثل لكم شايفين، ما بعرف مين رح يخلصها، بوكسات من دجاج المقرمش، فالله يسترنا ويعيننا. شو يا احمد؟ اوه خلص نصها والله كفو. بس رح ياخذ 175. حلو ترى، ترى لا 100 100 100 100 والكولا 175، بخلص الكولا. اوه والله. إيه. كفو كفو. كفو عليك يا احمد، لسه بيقدر يخلص شو ما بده. خلص خلص يا احمد، روح استمر. يا جماعة 70% من اللي عم يشوفوا هدول الفيديوهات على قناتنا مو مشتركين. ليش؟ اشتركوا بالقناة كثير كثير ضروري، كمان حطوا like لهذا الفيديو مشان نعرف قدر محبتكم لإله. يلا يا احمد. شو الشغلة الجاية رح؟ ما شاء الله كفو عليك احمد. احمد relax والله، هو مجرد تحدي. رح ياخذ challenge احمد، خلاص relax relax قبل. احكي لك كلمة. ما بحسن. ما بحسن. لا احمد مو مفروض يحكي هلا. حرام، ممنوع يحكي، خلاص يا جماعة خليه يركز. طيب يا جماعة احمد بقي معاه دقيقتين و40 ثانية مثل ما لكم شايفين. لسه والله معه وقت كثير. ايه عنده وقت، بس هو عم خلص اول 100. هو عرف ياكل هاي ليش؟ لانه جدا هشه يا جماعة. اول 100 حسب له اياها. لا هي انحسبت من لما بشيل ترى. خلص، لا حتى خلصها ترجع بتنقص، ترجع بتنقص. okay، اذا ما خلصت بترجع. احمد بدا يا جماعة وحسب له 50، صار في معاه 225 لحد الان. اذا ما خلصهم بتنقص له. ايوه. هلا ترى هلا لازم تخلص الكولا يا احمد، لا تنسى. كفو احمد بياكل الثاني. طبعا هاي كل وحده داخلها 4 يا جماعة، وعلى كل سيخ بياكله بياخذ 50 ليرة. شو بدك تسوي بال 250 احمد؟ كفو. يلا يلا يا احمد، بعد اللي بعده. بقي عندك دقيقة و50 ثانية. ما شاء الله والله احمد صرت غني اليوم. فينك تاخذ هذا ال box، انا بقترح عليك. حلو يا احمد، 225 ثابتة لك. طيب شو ال next؟ كمان 200. كفو كفو كفو. و75 لاحمد. هدول اسهل شيء ترى، انه هيك كثير هشات ما اطيبهم. صح صح، كثير كثير لذيذين. انا ومحمد يا جماعة جدا جدا جعنا صراحة. تحضير هذا الفيديو بياخذ مننا وقت، تعذبنا وجعنا بنفس الوقت كثير منيح، فلذلك اليوم ممكن نقضي على الاكل كله الموجود قدامنا، يعني رح نتوحش. كفو يا احمد، 275 لاحمد. قطر عنده وقت اشبه هذا خلصت اكل. احمد الان بقي معك دقيقة كاملة. اوه صار لازم تخلص الكولا ترى. طبعا الكولا بتخلص، اي مشان اذا ما خلصت كولا بينشال كل شيء. لك لا اهدى. عم نمزح. بيروح الشيء اللي احمد اخذه بيرجعه مكانه، يعني بيروح السعر. 40 ثانية لاحمد، 275. طبعا احمد اذا مفكرين جولته هاي ضعيفة فانتم غلطانين، لانه قرب من اقوى رقم معنا اليوم اللي هو 300 مثل ما لكم شايفين. اوه لو اخذ هذاك ال box مخلصة بياخذ 300 فرض ضربه. صحيح يا جماعة. ترى هدول البوكسات لا تفكروهم كبار، بداخلهم اشياء بسيطات من هلا عم لكم انا. يلا يا احمد 18 ثانية. خلص الكولا، خلص الكولا. يلا يا احمد 7 ثواني. كفو كفو. 6 5. حلو. كفو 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 كفو. شو قد هلا لازم نحسب لاحمد. كفو عليك يا احمد، 275 بالجولة الاولى لك. welcome بمحمد، هو الشخص الثاني اللي معاه 4 دقائق، ولنشوف شو رح يحصل. هل رح يحصل فلوس اكثر من احمد ولا لا؟ ما بنعرف شو رح يبدا. لا تاخذ قرارك هلا، لما يبدا الوقت رح تاخذ قرارك. 1 2 3. هاي هاي هاي، يلا يلا يلا. قول لي محمد رح ياكل يا جماعة لازم اول شاورما معانا اليوم. لازم تطالعين اياها من قبل. ها حلو يلا. كفو يا محمد كفو. وقفها خليني هاي والله العظيم. لا ممنوع ممنوع، مع الفتح مع الفتح. قول لي حمرا. حلو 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 حلو، nice. يلا يا محمد، يلا يا محمد. محمد بياخذ القضمه الاولى. كمل. بدك مشروب؟ بدك مشروب؟ اعمل هيك اعمل هيك. افتح له مشروب. مشروب بدك؟ إيه. حلو يلا. 40، 240 لمحمد. يلا يلا. ايه ايه 275 لمحمد، عفوا. احمد قلتك بخلصة؟ اتوقع لا. معلش اعمل لها هيك. ترى فيها شاورما، فيها شاورما، يعني لما يكون زيادة شاورما فبيكون الموضوع اصعب شوي، لانه عارفين الدجاج بيكون ثقيل. أنا بس أتوقع اطيب إنه شيء يا شباب. محمد. انصحك نصيحة، خلص هاي اللي بايدك وكل من هدول. يا لطيف. ايش في؟ هذا مو طبيعي. يا حبيبي انا احس ما راح يخلص حتى بس هاي. اسمع احمد، اذا محمد اللي بيخلص صار شو بيصير؟ هو قدك على التمام 275. بس شوف. ايه. هو اتوقع انه ما راح يخلص، اتوقع. Why؟ لان لانه ضل معاه بس دقيقتين و40 ثانية. يلا يا محمد كفو، كمل. محمد الجماعة عم يقاوم. هيك يعني تقريبا لسه ما خلص، بس لهون نصه. لسه ما خلص بس نصه لحد الان. محمد قولتكم قديش رح يخلص؟ ممكن يخلصها كلها ولا لا احمد؟ يفبح دقيقتين و20 ثانية، دقيقتين و20 ثانية. يو ما راح يلحق يخلص حس. يا جماعة قبل فترة كان في عيد ميلاد لأحمد ونزلت الفيديو على قناتي، فروحوا شوفوه لأنه كان كتير كتير حلو للي ما شافوه منكم. هاي هي بقت؟ شو أخذت أنت لهونيك؟ والله. لك الكيس الكيس. والله كفو عليك، والله كفو، nice. يا شباب شو؟ Look at this. دقيقة و50 ثانية لأحمد لمحمد. محمد ترى في عندك هاي، لسه في عندك هاي مليانة. والله كفو يا جماعة، والله لا تلمس محمد أنجز. أكلي. لا تلمس أكله، خلاص. والله كفو عليك، كفو محمد يا جماعة. أول جولة أنجز، يعني ما نوع مثل أحمد وجاب أحمد. بس اليوم بدنا نحكي شغلة إنه أحمد أصغر واحد فينا وعم يقاوم، فكفو عليه. ترى عليه اليوم ما فطرت. يلا يا محمد دقيقة و20 ثانية بتخلص easy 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 easy. بس السؤال اللي بيطرح نفسه، ايش اللي رح تاكله بعدها؟ محمد خلص. ترى شباب خلص في الكولا. عندنا جولة لكل واحد فينا بعدين، فلذلك خذوا break. فينك ما تاكل يعني اذا بدك شيء، انت فينك تاخذ من هون شيء. ليش لحد الان ما حدا فتح البوكسات هدول منكم؟ شو تتوقعوا في معانا فيهم؟ محمد خلص الكولا، انا بنصحك ما تبلش دقيقة شيء. دقيقة، يلا حلو. والله خلص هاي الساندويش وما عليك من الحكي والكلام الناس، خلاص ما عليك من التنمر والانتقادات. 40 ثانية لمحمد. احمد شو ردة فعلك انه محمد قاعد جنبك بالرقم بالفلوس 275؟ عادي عادي. الجولة الجاية رح ابلش. خلاص اليوم كلياتنا رح نكسب، يعني احمد حب يقلنا. كفو لمحمد، خلص في عنده الكولا. كولا كولا. و28 ثانية، انا برأيي ما رح تشرب يخسر، الكولا بس. ما رح يخسر. What؟ كفو يا محمد، يلا حاول. 20 ثانية. يلا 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 يلا. حلو محمد يا جماعة اخذها، احسب له يا 50 خالي. زيادة، 325 لمحمد. يا خالي ترى هو اذا ما خلص هي بروح منه كل شيء. لا هلا لا، نحن ما حسبنا هيك، بس هو خلص كل الاحوال. لا يلا لا بقي لا، الكولا، ما بقي الكولا، خلصها. بقي الكولا، ما يلا خلصها. يلا يلا اشرب كولا. لا لا done done، فرجيني. بقي شوي فيها، بقي لا شوي. ما بصير. القرار نهائي للجنة التحكيم. بس هيك بدنا هيك نحكي انا واحمد شوي، بدنا نحكي احمد. في هيك. احمد تعال لعندي شوي، تعال. لا لا. محمد القرار النهائي كان انه انت ما خلصت الكولا وشلنا لك ال 75، فبصفي يعني معك 250. كفو عليك يا محمد. احمد اكثر ما منك حدا 25 ما حدا للاسف. هلا خلص. رجعنا لكم، وهلا صار دور جولة خالي وهو في معه 4 دقائق. بلش الوقت يا خالي. Let's go. بلش، بلش، بصراحة بسرعة، حاب بسرعة. اخذ ال box هذا فورا وابلش لا فيه. لا، معاه توم اول شيء، خلينا نفتح. في معنا توم، خلينا خلاص نفتح خلاص التوم، خلينا افتحه. نفتحه. شوفوا يا جماعة شو طلع عندي جوا. بدك كولا؟ ايوه ايوه ايوه، باخذ يلا كولا افتح كمان، له، باخذ افتح له، كولا. افتح له. رح افتح لك كولا فورا انا. بسم يلا الله. يا خالي، يلا يا خالي. Okay. اوه كفو والله. تفضل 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 تفضل. بدك صوص ثاني؟ بدك صوص ثاني جبنة؟ اخذ 375 خالي لحد الان. 75 ممكن ما للكولا يخلص هذا. و300 لل box الكبير يا جماعة. اغلى سعر موجود هو ال box يا جماعة اللي هاي هو كيف بدي 300. أكلها؟ والله خلصة بسهولة يا خالي. احكي لك كلمة. عبرنا يا مدمرنا. اوه يا يا جماعة والله خالي، ما ضل معه، في ضل معه شوية معك؟ بطاطا وقطعة بروستد. يا خالي في معك دقيقتين و50 ثانية. عندك الكولا لسه لا تنساها مثلي يا والله حرام يا جماعة، أنا ضل هيك شوي بالكولا وما حسبوا لي إياها. معك لجنة دقيقتين غير- و40 ثانية. حتى لو ضل عندك ها بطاطاي رح نلغي لك ال box كله، ها مثل ما سويتوا فيني. يلا Okay يلا. يا خالي دقيقة و30 ثانية. لجنة ظالمة يا جماعة. شد الوقت يا أحمد، شد الوقت، فرجيني. دقيقة، دقيقتين. دقيقتين. اوه لا، What؟ كيف عم تقول دقيقة؟ والله ما ضل الوقت بسرعة. لك دقيقتين لسه في. بالغلط. لسه في دقيقتين، دقيقتين. لا يا شباب بدي اخلص. اوه خلص 300 من الاول تكني. What؟ سبقنا كلياتنا. شو انا بدي ابلش بهذا الجولة الجاية، بدي ابلش بهذا. Okay يلا يا خلص خالي، يلا خلص يا كل خالي. قطع وضل عنده فقط البطاطا بال box يا جماعة. يا خالي بطاطا بتحسن easy. تخلص وحدة من هدول، بتحسن تخلص وحدة من لا انا من برأيي كرات خلص البطاطا. اللي بايدك مشان ما يصير فيك مثل ما صار فيني. والله يا جماعة ظلم، انا مظلوم. كفو كفو. صفقة يلا، صفقة يلا، صفقة يلا. لعيون العريس. يلا يا شغل وقت، شغل خالي. وقت. ضل عندك دقيقة دقيقة. بالضبط. هلا ضل عندك دقيقة. دقيقة، لازم نخلص الكولا. لا تنسى الكولا يا جماعة، والله جدا صعبة، نحن نفكرها سهلة لكن ممكن هلا هلا الوقتات صار صعبة دقيقة، كتير. هلا صار دقيقة. لك لا، ضلها عندنا دقيقة. 50 ثانية، لا يغش خد عليك. دقيقة. شايف انا كويس، لازم تساعدني ها. لا حبيبي انا عم بقول له ما هيك انت مشان عم تشوه سمعتنا. بس دقيقة، انا عم بقول له هيك شو ضل عندك؟ مشان يستعجل ويخلص. اوه والله لسه في عنده كثير ترى، والله يعني مو كثير على حسب الوقت. 30 بسرعة 20 بسرعة ثانية، بسرعة. 20 ثانية يا 20 ثانية. خالي. ايش قد ضل معك؟ okay ما ضل شيء، ما ضل شيء، ما ضل شيء يا خالي، لازم تخلص الكولا. ما عاد تحسن تخلصها، ما عاد تحسن تخلص الكولا يا خالي. خلصت خلصة، روح خلصت خلصة، خلص ال box. okay والله بتخلص. خلص الوقت، خلص الوقت. لا لا الكولا ما حسبها، ما هي محسوبة الكولا يعني. okay. اوه لسه فيها 300. كثير. كفو عليك والله، كفو يا انجزت. خالي. طبعا خالي هلا ربح 300 ليرة. مثل ما كنتم شايفين على الشاشة انا معي 250 ليرة يا جماعة. وانا معي 300. وانا معي 275. وخلينا ننتقل على الجولة اللي بعدها ونشوف مين اللي رح يكتسح الجولة القادمة. بعد الجولة اللي مريت فيها انا اجى دور احمد وانظلمت حاليا. فيها انا. لا بس يعني الامور كانت تمام. هلا اجى دور احمد. ايوه انا هلا بدي ابدا بهذا كمان. حلو يلا معك 4 دقائق، 1 2 3 بدأنا. احمد عجبه شكله الموضوع. هات هات خلاص انت بلش بلش. والله اسف ما ساعدتك، ساعدت خالي يعني. احمد طبعا الوحيد اللي خلص الكولا بيناتنا قبل شوي. هذا حتى ترى في موحد، اجيب لك موحد يمكن حد هذا. لا لا هذا جبنه. جبنه. هذا جبنه، جبنه طيب. بالي حد يا جماعة. اوه احمد يا جماعة عنده اكثر مني ترى بال box اللي قبل هاد. افتح لك كولا. والله كتار. انا حاسس احمد ما راح يخلص. وانا هيك حاسس لانه كتار علي يا جماعة. صراحة يعني. يلا يا والله يا احمد. احمد افتح لك كولا. كفو كولا عليك. كولا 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 كولا. طبعا هاي يا جماعة هاي ما هي كولا البديل. والله يا جماعة. ايوه احمد بقي معك 3 دقائق. اوه والله عنده وقت كثير لسه. طبعا اصبر احمد قديش كان عنده؟ 275. هلا بصير عنده 600. وهلا 300. 675. 575. 500 مو 600 اسف. والله كفو عليك يا احمد، من اول بكون من اول الجولة هيك 575. احمد اكثر واحد لحد الان. انا في خطر. بس اذا خلص، اذا ما خلص رح تنسحب منه ال 300. اوه احمد. أيوة. رح يقول والله غش، والله غش، والله. ايوه احمد بيبدا بالثانية. يلا يا احمد حاول، حاول يا احمد. يلا والله احمد استمتع، هو أحمد، عم يعمل التحدي. احمد احمد. والله شوف بس يا احمد دقيقة و20 ثانية، you can do it. والله في طبعا صغير احمد صغير قبل فيها. الجولة قال لي انا بدي اخذ سطل، قلت له يا احمد ترى صعب عليك، قال لي أوب. عيب اصحاب ابو شهاب. يلا احمد دقيقة، لا تطلع على الوقت، انت ممنوع وين تطلع على وين؟ الوقت. البطاطا. انت مثل اللاعب اللي عم يلعب بالدقيقة الفاصلة. البطاطا كلها لازم خلصت. إيه طبعا. ايوه ال box بده يعني يخلصه. مو هلا تصير شوي ضل فيه شوية كولا تحسب له اياها. لا اكيد اكيد. ايوه اكيد. يا اذا ما جماعة. خلص حتى اللي بيده رح نحسب له اياه اصلا. اكيد. ها؟ شو هذا عنده وقت؟ 50 ثانية. خلاص لا تصرخ قدامه بيصدق، ما في شيء يا احمد ترى بخلص. احمد يا شوي فوق. 40 أحمد. ثانية يا احمد. فوق فوق. لا تطلع لا تطلع احمد، يلا you can do it. تحت. طيب you can do it احمد. جبنا لك iPhone، وين iPhone ك؟ 30 ثانية يا احمد. كفو يا احمد، يلا حاول. بطاطا كثير. يلا حطهم بدمك يا احمد. سفي بطاطا كثير. nice، اخر جلبة يا احمد. كفو يا احمد، والله كفو يا جماعة. احمد على اخر لحظة بيخلص ال box مثل ما لكم شايفين، وبياكل كل شيء موجود. نسي الصوص. 575 لاحمد، والله nice، كفو عليك. رجعنا لكم وهي الجولة اجى دور محمد انه يفرجينا قديش رح يزيد فلوس على رصيده. بلش الوقت. يلا محمد معك 250، ومحمد اخذ هاي يا جماعة، صار في معاه 500 لحد الان. كفو عليك يا محمد، let's go. حاول، ترى هاي سهلة حلوة، بس هي شو صعوبتها؟ انا بدي احكي لك، انا عارف شو بدك يا جماعة. عجينتها سميكة، وضع صعب. شو البيتزا اللي عم تاكلها محمد؟ بشو؟ بالسجق. محمد مو قادر يحكي. okay، okay. نفتح له كولا لمحمد. 3 دقائق و 20 ثانية. كيف بدك تاكل هيك؟ ترى بتغص ما بتقدر. احمد، محمد اختار اصعب شغلتين، شاورما والبيتزا. عن جد كفو، بدنا نعطيك 50 ليرة هيك زيادة. ايه. محمد بقي معاه دقيقتين و50 ثانية، فحاول يا محمد وان شاء الله بتقدر تخلص. دقيقتين لأنه بصراحة و40. البيتزا مو سهلة نهائيا. دقيقتين و40. انت حدا مسلمك فكرة انك تضل طول الوقت راديو؟ لكن مشان يحسن نخلص يعرف خلص، لا لا الوقت. تلبكه، لا عادي. معلق. اخر 5 ثواني بس فينك تقول له. معلق كرة قدم؟ فما حاجة. ايه يلا، فما حاجة ما نعرفش. والله يسدد. اوه يسدد. دقيقتين يا محمد بقي معاك. والآن يتبقى معاه دقيقتين، والآن دقيقة و40 ثانية. احمد شو الشيء اللي رح انت ما ضل عندك ولا جولة، خلاص انسى. طبعا احمد يا جماعة قفل، يعني ضل عنده 575 فقط، خلاص. انت من هذاك وهون من هون، يلا يلا انت من مشان ساعدك. يلا يا محمد. محمد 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 جولار. دقيقة و15 ثانية. يا محمد 10 ثواني. nice، 550 لمحمد. محمد سبقة خذ هاي، لمحمد. خذ هاي، خذ هاي. احمد انت عندك 575 ومحمد 550 وانا 300. بس في تصحيح، شو هو يا احمد؟ محمد في معاه بس 500. 500 مش 550، نحن خربطنا. فاحمد حاليا سابقنا وانا معي 300، فصعب كثير اجيب احمد، ان شاء الله اجيبه، ماني عارف بصراحة. يا اخوي اجت جولة خالي، وهي الجولة كمان معاه 4 دقائق، وهلا بنصحك انه تبلش بهاي. ان شاء الله. يلا يلا بلش الوقت. كيف عرفت اني راح ابلش فيها؟ يلا يلا. طبعا يا جماعة عملت حساباتي، احكوا لهم حساباتي، احكوا لهم. خالي طبعا بدك صوص؟ برك يحسب ساعة قبل ما خلف الكواليس. كولا كولا بدك؟ بدك كولا؟ كولا كولا مجانا. بتحسن، وإذا ما هي بتحسن، بتحسن. في لك ترجع يعني. لا ما فيها، ما فيها يا خالي، فيها. اوه لسه ما هو شربان منها شيء. خسرت انا يا جماعة. خالي كم معك اول جولة؟ خالي جهاد معاه خالي جهاد معاه 300، وهي الجولة اخذ 150، يعني معاه 450. واذا خلصت كولا بصير معك 525. يا خالي دقيقتين ما راح 20 يخلص ثانية. شكله، ما راح يخلص، ما راح يخلص. خلينا نساعده، ساعدك. دقيقة و15 ضل ثانية. عنده دقيقة. 15 ثانية. والبوكس فضي يا جماعة. لو البوكس مختار كولا فضي. كان فينك تخلصها. لو مختار كولا كان فينك تخلصها. بلش. بنصحك. ايه ايه ايه. بلش. ايه بنصحك تبلش. شل لك وحدة من هلا. مستحيل تحسن تخلصها. قلنا لك بلش. اذا لم تخلصها ينشال منك كل الجولة. اوه خلص يا جماعة، لسه في عنده 30 ثانية. كفو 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 كفو، مبروك يا جماعة. هي لحالها. يا جماعة انا راح افوز، انا راح افوز. اوه خلص. 2 1 1. done done done. done. وهلا صار كل واحد فينا لازم ياخذ الفلوس يلي حصلهم من هذا التحدي. واخيرا. اعطيني اعطيني. طلع. يلا بنعد شباب. محمد. 500. 500 لمحمد. Thank you. وانا 500 واحمد هدول كلهم. 200 4 600. اخذت 600، فرق 25 ليرة عادي. مو بيناتنا. وبس. قاعدين نوصل مع المشاهد. شكرا لكم مشاهد، شكرا لكم تواصلتوا معنا. اكتبوا لي في الكومنتات حاجة جديدة. سلام.